سلسلة دروس ديال نجارة الخشب والألمنيوم. بطبيعة الحال اليوم غادي نشوفو أحد الدروس اللي هي خاصة بالموديول رقم 8. الموديول اللي يمكن خاص بالنسبة للآلات، الأدوات اليدوية ديجا نسينا، غادي نمشيو للآلات لي ماشين. غادي نشوفو أول آلة سي لو سي أريبون، لو سي أ فورما توبي. وغادي نشوف واحد العمليه ديال الكاليبراج اللي كدار بالتوبي. كاين اوزيناج دو غاباري، كيفاش غندوز واحد الكاباري. الشونتورنمون، شونتورنمون يعني عمليه ديال القص الدائري. لو ديغوشيسوز، رابوتوز، توري امول، مورتيسوز اشين، ميش، مورتيزا ميش كذلك، بونسوز ا بومب سور طابل، l'entretien des machines de bois et les fiches d'entretien. Bien sûr, on va voir le guide pratique كذلك غادي نتطرقوا ليه من بعد. Alors, présentation des modules. Une fois la beauté du bois a été dévoilée par les artisans du bois à travers le monde, la préoccupation et la nécessité de façonner le bois dans de bonnes conditions du travail, ainsi les utilisateurs de connaître parfaitement les machines à bois, leur utilisation ainsi que la maintenance des équipements. Ce guide présente les machines à bois les plus utilisées par les menuisiers ou les ébénistes. En effet, il porte sur une étape importante du travail propre. Soigné avec un choix judicieux et utilisation adéquate des machines à bois en respectant les règles de santé et sécurité. Le but de ce module n'est pas de vous en faire une présentation exhaustive, mais il s'agit plutôt ici de vous montrer les machines les plus utilisées. Une fois les connaissances essentielles concernant l'utilisation des machines à bois sont assimilées, vous pouvez pratiquer les techniques d'élaboration des meubles. فهذا التقديم خلاصته على أنه الهدف من هذه الوحدة هو أنه يجعلك أنك تعرف الآلات والاستعمال ديالها، الصيانة ديالها، وكذلك السيكوريتي ديالها. غادي نبداو بأول آلة سي لا سي أريبون. لا سي أريبون كتكون من اون لام سي أريبون بيان سور من واحد لام اون اسيي، ريبون en acier sans fil. Sa denture est de type triangulaire couché، يعني صافي دير السنان ديالو هما من تيب ديال التريانغولار مثلثية كوشي، يعني كتشوف للأمام. شوا دو لا لام important pour le bois tendre، يعني كتكون لا لام عريضة بالنسبة للخشب اللي كيكون خشب لين، يعني faible pour le bois dur. داكور. alors شوا دو لا لام البا. البا هي شنو هي هاد البا؟ البا، هاد البا هي المسافة بين، هي المسافة بيناش بين سنة وسنة. بيان سور با هي المسافة اللي كاينة بين سنة وسنة. كتكون كبيرة بالنسبة للبوا طوند، يعني الخشب اللي هو لين، السابارو السابا بلون هذا، وكتكون ضعيفة بوغ البوا دور بالنسبة للخشب اللي هو كيكون خشب صلب. لأن نورمالمون كي قلنا البا أو المسافة بين سنة وسنة، كل ما كان الحاجة صلبة كل ما كانت البا صغيرة. مثال على ذلك مثلا منشار الحديد، منشار الحديد بطبيعة الحال كتشوفو كيفاش داير، يعني السنان ديالهم متقاربين. لارج بوغ لي سي ريكتانغولار، يعني بالنسبة لي سي ريكتانغولار، سياج ريكتانغولار، يعني صافي ملي كيكون عندنا واحد النشر اللي هو نشر طولي، فالعبار ديال لا لام كيكون بين 2 سنتيمتر حتى ل5 ديال سنتيمترات، يعني 2 سنتيمتر، يعني كتكون عريضة. لأن أنا غنقطعو بالمنشار غنديرو قطع اللي هو قطع كيدير قطع طولي وليس قطع عرضي. الوغ إلا غادي نمشيو إتخوات بوغ لي شونتورنمون كتكون صغيرة 5 ملم حتى ل 15 ملم، يعني نص سنتيمتر، يعني خاص تكون لا لام صغيرة، لأنه القطع الدائري والنشر الدائري فبيان سور كيكون النشر اللي هو منحني، فتقدر أنه إلا درنا ديك العريضة المنشار العريض لا لام عريضة فتقدر أنه المنشار يتهرس لينا. ديسكريبسيون دو لا لام، يعني تعريف ديال لا لام.
Outil de coupe. La voie, c'est la tension alternée des dents à droite et à gauche de la lame de scie. يعني la voie هو التشكال، يعني كنشكلو، يعني عملية التفليج ديال الأسنان ديال المنشار. فهذه طرقنا لها في المنشار العادي سي عامة لي زوتي في لي زوتي مانيوال. فهاد العمليه ديال التشكيل حتى هي كتكون حتى في المنشار، فلهذا كنلقاو بعض الالات خاصين كيديو من النجاره ولا كيكونوا عند النجاره كيتعاملوا على تشكيل الاسنان ديال هاد لالام. فهاد لالام كتشكل الاسنان ديالها، كتعوج السنه اليمين السنه اليسار السنه اليمين السنه اليسار باش تقدر انك تقطع وتكون عندك خط ديال النشر مزيان. Elle permet le libre passage de la lame et facilite le dégagement de la sciurie. يعني ça veut dire هذه هي اللي كتسهل عملية القص. Le pas de l'outil c'est la distance comprise entre deux dents consécutives. البا هاد الكلمة ديال البا تعقلوا عليها، خطوة نقدروا نقولوا خطوة هي المسافة بين السنة والسنة. الوغ فيتاس دو كوب، وغادي نرجعوا لهاد المفهوم هذا ديال فيتاس دو كوب، سرعة الدوران. السرعة ديال الدوران غادي نرجعوا لهاد المفهوم هذا، مفهوم تري امبورطون. فيتاس دو كوب غادي نرجعوا ليه لأن مفهوم مهم بزاف. لا فيتاس دو كوب السرعة ديال سي با لا فيتاس دو روتاسيون، فيتاس دو كوب سرعة القطع d'une lame de scie à ruban est environ de 25 mm par seconde. يعني إلا شدينا واحد المرصود العود، فملي كتبدا تدفع العود باش تقصو، فراه السرعة ديال التقدم ديالك ولا الضغط ديالك خاصها تكون 2 سنتيم ونص في الثانية، بمعنى أنه ما غاديش يكون الضغط كبير جدا. فالسرعة ديال القطع كتبلغ 2.5 سنتيمتر في الثانية. وغادي نرجعوا لهذا المفهوم بالتفصيل. ديسكريبسيون دو غيد دو لا لام، الغيد أو الدعامة ديال هاد لا لام، هاد الشريط ولا هاد الشريط ديال المنشار لا لام ديالو. Le guide lame permet à la lame de garder sa trajectoire. يعني إلا غادي نمشي للشرح بيان سور لا لام بور سولا كتكون عندها التراجيكتوار ديالها كيبقى واقف، داكوغ. التراجيكتوار ديالها كيبقى واقف، ما كيمشي لا اليمين لا اليسار. فلا لام ما غاديش تبقى تمشي ترجف ولا كذا. فصافي بحال كتكون درتي ليها واحد المورسو ديال العود، غالبا كيديروا واحد المورسو ديال العود باش انه لا لام ما تبقاش ترجف. انا غنشوفوا لا لام من بعد انها كطوندي. غالي اريير ريغلابل سويفون فيغور. غنشوفوا لي غالي دو غيداج لاتيرال، غنشوفوا هادو ولا بدا غادي نشوفهم بلا بدا نخليهم نشرحهم في الصوره. طونسيون دو لا لام، هاد الطونسيون اللي حدت لها الطونسيون دو لا لام هو حد ديك لا لام خصها تكون مشدوده. لا لام خصها تكون مشدوده. Les machines modernes possédant un index de tension obligatoire gradué en fonction de la largeur de la lame. Sur la machine ancienne, il faut veiller à ce que le coulisseau ne soit pas serré. بمعنى à fondre، يعني la lame ما خصهاش طوندا بزاف، ما تجبدش بزاف. Le ressort de tension doit toujours conserver une certaine élasticité pour compenser les variations de tension qui peuvent se produire lors de l'effort anormaux sur la lame en coup de serrage. فالشد ديال لا لام ما خصوش يكون طوند بزاف وكذا. كاين بعض المواكن ديال السي اريبون اللي كيكون فيهم في الجنب كتكون واحد البياسه ولا واحد الباراي صغيره، باراي ميكانيك سي با الكترونيك، سي ميكانيك، فيها بحال واحد الطوندون بحال داك ديال الفران ديال الموبيلات ولا كذا. انت ما حدك كدور هاد الكيدو. هنا غنشوفوا نحاول نشوفوا هاد الصوره هنا باش نبان لي باش كنهضر. ما حدك انت كتزير هذا الكيد هذا كتزيرو وكيطلع، وكاين هنا ديك الطوندون كتبين لك الشده ديال التوتر ديال لا لام، كتبين لك الشده ديال التوتر ديالها. فإلا غنشوفوا لا طونسيون، هنا غنتحدثوا على طونسيون هو التوتر ولا التوتر ديال لا لام. دو لا لام varie avec sa largeur. On compte généralement 8 à 12 kg، يعني من 80 حتى 120 نيوتن بار مليمتر. يعني الشده ديال الضغط يعني بحال شدينا بواحد من 8 حتى 12 كيلو في المليمتر على الواحد الضغط دو لا لارجور. دونك كومبري لا دونتور سويفون ليبيس. فهذه الا كان عندك هاد لاباراي تقدر انك تحددها. ما كانش لا لام دوا اتر انستالي كوريكتومون سور لا جونت
دو شاك فولون، يعني في ديك جونت ديك العجله اللي كتكون حيت السياريبون فيه عجله الفوق وعجله لتحت. فهاد العجلات بجوج خصك ملي تدخل انت الى غناخدو من بعد باش نعطيكم بعض الصور وغادي نرجعوا ليها من بعد، ولا بدا خصنا هنا نتحدثوا عليها. فلو سي اريبون الى غنتحدث بانه السي اريبون كاين عجله الفوق وكاين عجله لتحت، يعني كاين جوج عجلات. انا اعتقد بانه باش ما نديروا جوج عجلات، وحده الفوق وحده لتحت باش يكونوا بجد. فغنقول بانه كاين هاد العجله هنا وهاد العجله هنايا هاك. فهاد العجله الفوقانيه، هاد الفوقانيه اللي هنا فيها واحد البتي تريك. هاد البتي تريك اللي كاين هنا سي سا سوفيان هكا، ناخذ شويه التري طيب ندير شروحات. هنا كاين واحد البتي تريك، هذا هنا كاين واحد الجراره. هذيك الجراره اللي كاينه هنايا هي اللي كدور، كندوروها. فاحنا هذيك لالام خصها تدور من هنا، يعني لما نكمل انا الدائره غدور وخصها تمشي من هنا، يعني الدوران، يعني اللالام كتكون دايره هاك من هنا كله دايره لارا. هاد العجله هي الوحيده اللي كتحرك، هذه هي اللي كتطلع وكتهود، يعني هذه هي الوحيده اللي كتطلع وكتهود. فبيان سور لا طابل ها هي كاينه هنايا، الطابله ها هي هنا، الطابل ديالها كاينه هنايا. فهنا الا غادي نركزوا على هذه المنطقه، هذه المنطقه الا غادي نركزوا عليها، ركزوا على المنطقه هنا بيان سور هنا فين كاين لالام. فهنا هاد لالام هذه اللي كاينه هنايا كنديروا واحد البتيت كيدنا بالعود. الوغ هذا هو اللي كيخليش ليا لالام تبقى تمشي وتجي. كي قلت لكم هاد الجراره هي كتطلع وكتهود، وكندوروها بهاد الدوره هذه باش كدور، كدور باش كطوندا. ولكن خصني نرد البال على انه خصني نرد البال لا طونسيون ديال هذه، لا طونسيون خصني نرد البال الطونسيون ديال هنا. الوغ هاد لا طونسيون هي اللي خصني نرد لها، سي الطونسيون ديال هنا، الشد ديالها. فهاد لا طونسيون هذه كل ما تزاد، فحنا باش غادي نشرح، غادي نرجع للشرح، نرجعوا للدرس ديالنا. ف نمشيو كذلك لوتيليزاسيون ريليزي ا توت سياج دغوات كوربور او بيان سور النشر. كي قلت لكم هنايا بالنسبه للفقره هذه النشر، فراه هو كيليق لكل شيء. كتقدر انك تسيد روات ديليناج، ها هو التسميه ديال دروات هو خطي يعني الطول. ديليني كونتر ان غيد دو refondage en appuyant la pièce contre le guide etc. يعني كيكون غيد داكوغ، كيكون عندنا واحد لو غيد. هذاك لو غيد ملي كنشد انا ديك البياس هاد العود كيكون عندي غيد. فملي كيكون غيد كيكون عندنا ديليناج. فصافا دير الا غادي نبينوها في السبوره ديال الشرح، فالغيد كوم سا يعني صافا دير سي جو بارل دون غيد. ها البياسه ديال اللوح مثلا، هاد البياسه ديال اللوح ديالي هي هادي، هاي البياسه ديال اللوح هي هاد العود. هنا اش كيكون عندي؟ كيكون عندي اون سيرتان غيد. ها هو غيكون عندي واحد السيرتان ديال غيد. ها هو الغيد هنا، ناخذ غيد كيكون صغير. ها كتسيبورت عليه غيد، ها كيكون غيد داكوغ. هذاك الغيد هو اللي كتسيبورت عليه. ملي كتم غادا البياسه كندفعها من هنا، كتدفع كتسيبورت عليه هذا الغيد. فهذا الغيد هذا خص هو الدعامه اللي كتكون عليه البياسه ديالي. الوغ لو سياج كوربور، منحني يعني صح بزاف. السياج افيكتيو اون كوب بيان سور اللي كيتبدل هو لا لام. كيقول لكم لا لام كتكون عريضه في السياج دروات وكتكون صغيره في السياج اللي هو السياج سانتري او لا كوربي، اسم مسميات منحني. changer la lame de rabot. Certains scieurs préférant placer le bord avant du volant. Ajuster les supports latéraux, laisser un petit jour de chaque côté de la lame. Ajuster le support sur les racines des dents. هنا كل واحد بالطريقه ديالو. حتى البلياج بارلي بزاف في البلياج ديال لا لام اللي كتجمعها، الطريقه ديال البلياج باش كيجمعوها. يعني كاين واحد الطريقه خصك تشوفوها مانيوالمون باش كتجمع. راه تشوف كيفاش كيدير ليها هكا كيجمعها دائما ليغات. نرد بالي ان كاين دونتور، شوف كيفاش كيدير ليها هنايا. هو شو دار الاول كيفاش دار ليها دورها، يعني شوف كيقلبها للداخل عنده، يعني بحال داير ليها هكا على شكل حرف 8 مقلوب وكيدخلها. بيان سور كاين طرق مختلفه. هنا غتبان لينا اكثر، هنا غتبان ليا اكثر هذه العمليه هذه. هنا غتبان ليا اكثر. انا نحاول ننقل هذه الصوره برمتها ونمشيو نخدموا عليها، نشوفوا في الطابلو كومون سا سفي. داكوغ نخدموها برمتها. ها هي
هنا غيبان لنا الشغل بالضبط، هنا غتبان لنا اكثر بالضبط. لاحظ شوف الكيد اللي قلت لكم هنا، شوف الكيد اللي هضرت فيه قبيله، ها الكيد هو هذا، شوف الكيد ها شتي، يعني هاد لي رولو هادو، هاد لي كالي لاتيرال هادو، الكيد لاتيرال وهادو هما اللي كيشدوا ليا لا ما كيخليوهاش تزعزع، هادشي ما كيخليهاش تزعزع، لا ما كتبقاش ترجف ليا هنا. ولاحظ العرض اللي قلت قبيله، العرض ديال لا ماشي هاد العرض ديال لا قلت لك هي كان عريض، الا بغيتي تقطع شي حاجه طويله يكون عريض، ولا كان شي حاجه مسانتريه كتكون رقيقه. شوف هنا واحد القضيه، المسافه اللي كاينه من هنا لهنا، هاد المسافه اللي كاينه من هنا لهنا، ها هي هاد المسافه هادي كتريكل على حساب البياسه، داكوغ، العرض ديال البياسه ديالي، داكوغ. هو هنا راه واش كيدير، راه جايب ليكير، هنا شوف راه جايب ليكير باش يشوف واش الطابله هي كتشكل ليا الزاويه قائمه، لان هاد الطابله هادي، هاد لا طابله هادي، هاد لا طابله راه حتى هي كتحرك، يعني كتمشي لنا عندك، كتمشي لنا بواحد الزاويه حتى كتحرك هاك، يعني تقدر باش بغيت تقطع 45 درجه تقدر الطابله تميل هكا او لا تميل هكذا. دائما نشوف السيد بانه اليدين الى نو، يعني ما كاينش الكمام ولا شي حاجه، لان كاين الكمام غادي يكون واحد الافرونتمون مع لالام. المسافه هنايا ديما هذا راه كيهود ويطلع، هذا كيطلع ويهود باش كتشد لنا هنايا، ما كتخليش كتدرج هاد البلاصه هادي، خصك تدرج هاد البلاصه. مثلا الا غتفوت واحد لابياس بحال مثلا واحد البياسه غتفوت هنا، خاصك تدرج هاد البونط، خصك تدرجو، داكا. ف يعني هذه بالنسبه لهاد البروتيكسيون دو لا بارتي اوتيل، هادشي اللي هضرت فيه. الكيد لالام راني هضرت فيه في الصوره، سي با لابين باش نبقى نعاود. هادو لي كالي بيان سور هنا راه زايدين واحد شويه هنايا، واحد العود، ها هو زايد واحد العود هنا، رديت فيه البال، واحد العود زايدو هنا غير باش تشد لنا الكيد لالام، باش ما بقاش ترجف، داكا. وحتى الا قطعات لالام لا قدر الله ما توشيكش، غادي تدخل لداخل، ما غاديش توشيك ديريكتومون، داكا. في هذا فيما يخص بالنسبه للسي اريبون. خلاصه بالنسبه للسي اريبون، منشار بيان سور كيتبدل على حساب لالام كتبدل على حساب الخدمه اللي غنخدم. هو كيتسودا كذلك، السوداج يعني مثلا كيتشرى، هو كيتشرى ريبون كيكون شريط وكيتسودا، يعني مثلا غنجي مثلا هنا نقول بانه كيكون كتقطعو كيتسودا، وغنشوفوا من بعد الا كان سي بوسيبل كيسوديو، مثلا كاين سوداج الكتريك ما تسوديوش عند السودور عادي ولا كذا، لان غتبقاو عند لكم واحد العبوزه بحال هكا ملي غدوز هنا الطريق كيتقطع، ماشي ما كيتقطع وقت الخدمه. الا تقطع من الافضل انه تقطع ملي كتكونوا مريدوين هذه المسافه ديال الخدمه، المنشار كيدخل لداخل، ما كتشوفوش كاع. المنشار هو دايز من هنا، هو دايز من هنا وخارج، داير هكا بحال داير دوره المنشار هكا، فكيتقطع ما كتشوفوش، المنشار دايز من هنا ما كتشوفوش باتات، داكوغ. هذا كان فيما يخص بالنسبه للسي افورما. بيان سور اريبون اعتقد بانه يمكن نزيدوا لي سي، نشوفوا نوتر سي سي بوسيبل، هذا مقدنا شويه ديال الوقت. نحدوا على سي سيركولار افورما، سي سيركولار افورما، داكوغ. انا نلتزم بانه تقريبا تكون عندنا واحد 20 مينوت في كل فيديو. سي سيركولار افورما، ديسكريبسيون، couteau diviseur, le couteau diviseur fait le cap de protection servant au guide. couteau diviseur غادي نهضر على الكوتو ديفيزور. الكوتو ديفيزور غادي نعمل شي تصويره غنشوفوها من بعد، guide باراليل، فولون ا مونطر، بالي اكسترا موتيف، كلشي غنهضر عليه من بعد. ها هو في الصوره ملي تبان الصوره الافضل، لان الاغلبيه كيتفاعل مع الصور اكثر. الصوره ابلغ في العباره ديالها. هاكا انا الصوره اللي هي مشوشه، نكملو. داك كاين هنا واحد دينيناج، هذا الدينيناج بيان سور قطع الطولي. عندي هنايا الكيد، ها هو الكيد هو هذا، والبياسه ديال العود هي هذه، ها هو تم غادي. بيان سور هنا عمليه ديال القص ديال الدينيناج، يعني عمليه عاديه باش نشرح بزاف. ريغلاج دو لاسي، هنا يمكن نقل هذه الصوره باش نشرح بشكل كبير، نشرحو على خاطرنا. بيان هنا نشرحو الشرح ديالنا على خاطرنا هنايا. الوغ انتبه، اولا كاين هنا واحد هذا سي ان كوتو ديفيزور، ها هو هنا كوتو ديفيزور، الصوره واضحه. سي ان كوتو ديفيزور، هو هذا كيتسمى سي ان كوتو ديفيزور. هاد لو كوتو ديفيزور اشنا هو واحد السكين مفرق.
كيفاش هذا السيكل المفرق. السيكل المفرق كاين عندي واحد الصوره هنايا، ها هي قبل منها غتبين لي اش كيفرق هذا السكين هذا. هو سميت السكين ولكن ما ماضي ما والو، غير سميه اللي فيه سميت السكين. لاحظ في هذه الصوره غنحاول نقلوها حتى هي الا كان سي بوسيبل، ما شفنا شي مساحه في الطرف نفتحوا عليها. الو غادي نعاود نرجع لها غنمحيها. هاد ها نعتبرو كي قلت لك هذا هو الجيد، هذا هو لو جيد. هذا الجيد عندي هنا، وهذا هو اللوح العود. ملي كنتم غادي وكنشر رد البال هنا فين كاينه الضربه هذه. الا مشات تحركات هاد البياس العود، هي تحركات لقدام، هي تحركات لقدام هنا. هذا لالام ديال المنشار الا مشات غادي تدور، وهاد الجهه غتلقى بانه هاد القناه هادو اش كيوقع لهم، كيدوروا بحال هكا. هكا يعني ملي غادي نشوفوا بحال هكا اكوربير، يعني غتبان لكاش الا شديتي المسافه من هنا لهنا، بحال غتشد المسافه من هنا لهنا، ها هو راه خط القطع طويل، ولكن واحد اللحظه اش غيدير، غيتكوربا لك هاك. ها شوف غنشوفوا نديروا نوتر كوربير، ها غيتكوربا لك بحال هكا. ها شوف ملي غيتكوربا كي غيولي. شوف اش دار لك هنا، سد لك النشر، الخط ديال النشر تسد ولا كيضغط. علاش؟ ها ولا كيضغط لك على هنا، ها هو غيدير واحد الضغط على لالام. ها لالام الضغط ولا فيها في لالام، الضغط ولا في لالام عليها. فإلا ضغط لك على لالام، ها لالام هي هذه، إلا ضغط لك على لالام اش غادي يوقع؟ المنشار غادي يبدا يتبلوكا او تبلوكا لك، ما تبقى انت كتدفع هو كيبلوكي لك. فهنا فين كيجي الدور ديالاش؟ كيجي ولا بدا الدور ديال واحد لو كوتو ديفيزور. خصك دير واحد البتي بياس اون ابيل كوتو ديفيزور. هنا خاصو ولا بدا يجي هنا، هنا هذا هو الدور ديالو، هنا كيجي هنايا. داكوغ بوركوا؟ باش يفرق لك هذا الخط ديال القطع النشر، هذا الخط يتفرق لهذا الجهه. فهذا هو الكوتو ديفيزور، وهذا هو الدور ديال الكوتو ديفيزور. كوم اون نرجعوا للدرس ديالنا. بيان سور ريغلاج دو غيد، بيان سور عندنا لو ريغلاج دو غيد. لاحظ بان عندنا هنايا السيد اش كيريغلي، لاحظ هو كيريغلي، هو الكوتو ديفيزور هو هذا، وهذا سي ان كاش. هذا اللي كاين هنا سي ان كاش. هذا الكاش هذا كيغطي، كيغطي باش يغطي لنا لالام ديال المنشار. هنا هو كيشوف ليكيراج ديال المنشار. كاين بعض لي سي فورما هذا المنشار اش كيوقع ليه، كيمشي لليمين ولا اليسار، يعني كيمشي بزاويه 45 درجه او لا كذا. ولكن هو شوف الان اش كيدير، راه كيديرهاش خدام، كيدير ليكيراج يعني الزاويه، كيحاول يشد الزاويه ديالو باش نكبروا شويه الصوره انا باش نشرحوا على خاطرنا. ها هي واضحه شويه اكثر. هو هنايا شاد ليكيراج. داكوغ الزاويه الا كان عندك مايله غتعطيك القطع مايله هذا بطبيعه الحال. لتحت في هذه الصوره هذه اش كيدير هنايا؟ كيدير الكيد ديال مع الكيد، يعني مع الكيد لاترال مع الزاويه ديال اولا المنشار. ها هو شوف الكوتا ديفيزور هنا كيبان كثر. الكوتا ديفيزور يعني ملي غادي تقص غادي يفرق لك الخط ديال النشر. بروتيكتور بيان سور، هذا سيت ان بروتيكتور اللي شوف المنشار هو البروتيكتور بيان سور اللي فوق منه، خصو بروتيكتي بروتيجي فوق. لو كوتو ديفيزور راني شرحتو دابا، هو الكوتو ديفيزور عقلوا عليه، هو راني شرحتو، هو بحال السيكل المفرق. الدور ديالو راه كيفرق البياسه باش منها ما تضغطش على العود وتزيد لالام، العود ما يضغطش على لالام وما يوقفهاش ويبلوكا لك ويدير لك شي مشكل. ها هو واضح هنا كاع كثر، هنا واضح جدا. ها هو شوف هنا، شوف ستان كوتو ديفيزور لالام ديالي. شوف المسافه شحال غيبعد هنايا، شي 4 ملم، يعني هنا 4 ملم. ها هو هنا كاين واحد البروتيكسيون الفوق. كاين اللي كيزيد هنا كيدير لاسبيراتور، هنا كاين اللي كيركبو هنا مثلا واحد لاسبيراتور باش تمتص ديك لا سيوري، داك النجاره اللي غتخرج هنا كتمتص ديالها. فإلا طرح السؤال الكوتو ديفيزور شنو الدور ديالو، راه وضحنا الدور ديالو، هو واضح هنا كثر كاع. ها هو ها لالام، لاحظ لالام ها هي هنا، شوف لالام ها هي داكوغ. وهذا سي لو كوتو هو لو كوتو ديفيزور. فلالام ملي كتبدا تقص، هذا لارجور دو تري دو سي، هذا العرض ديال الخط ديال النصر. فالكوتو ديفيزور الدور ديالو كي قلت لك هو دور هو مفرق. فلالام كتقطع في هذه المسافه هذه، ولكن هذا كيحاول انه يفرق بشكل كبير. الدور ديالو هنا نية باغ.
لو سي سيركولار فورما لي زاكسيسوار. بعض لي زاكسيسوار بالنسبه لهنايا البوسوار تقدر دير شي بياسه د العود، ولكن من الافضل تكون شي بوسوار مزيانه عندها اليد ناس ما تتبعش يديك هنا، لان تبعتي يديك هنا راه عارفين انه كلشي هنا اونكاستري، يعني ما كلشي مغطي كلشي اونكاستري، فما كاينش مجال انك تقرب يديك. شوف هنا الطريقه سي ان بوسوار او لواحد بياسه د العود تقدر تدفع بها. لا لام دو سي، يعني دو سي لاحظ بانه الديامتر دو لا لام فونكسيون دو ليبيسور دو لا بياس. Exemple, l'épaisseur du bois débit de 15 à 65 mm, diamètre de la lame 350. هذه بطبيعة الحال النجار ماشي كلها على بياسة غادي يقص، ولكن هو كيقول لك بأنه حاول على أنه هاد الدي كتساوي البا مقسومة على جوج، يعني البا المسافة من السنة للسنة تقسمها على جوج. هنا عاد كتخرج هاد الدي، يعني هاد المسافة اللي هنايا اش كتساوي المسافة من هنا مقسومة على جوج. بعض الخطرات نقدر نقول لك عينك ميزانك، ولكن تيوريكمون سي سا. عينك ميزان كتخرج واحد شويه، ما تطلعش بزاف، ما تهودش على باش تيفيتي ان الكونتاكت دو لا مان افيك هاد لو سي ما تكونش. بيان سور سي لو سي ا كاربور، الضرس ديالو كيكون عرض من لالام باش انه لان ما كيدارش ليه، باش نقربوا ما كيدارش ليه لا فواياج، ما كيدارش ليه التشكال هو انه لا فواياج ولا التفليج سنه في اليمين سنه في اليسار ما كدارش. فلو سي ا كاربور كيكون سي اللي هو السن ديالو كتكون غليظه. سوي بريدون، حذري. Conservez les abords de la machine propres et dégagés. Vous disposez d'une caisse à chute auprès de la machine. Les chutes, bien sûr, رد البال ما تخليش الجوانب ولا الهوامش ديال البلاصه تكون موسخه بزاف بلي شوت، لان تقدر تسبب لك مشاكل زعلاق ولا توطى فيها وتزلق. Utilisez l'aspirateur même pour les pièces utilitaires. Même bien sûr l'aspirateur جوج الحوايج، اولا كتجمع لك الغبره وهذا النجاره، وثانيا المساله ديال الصحيه، يعني باش ما يبقاش عندك واحد لو تيمور دو لا فوا ريسبيراتوار وهذا دي مالادي. نو با بورتي دو فيتمون فلوتون، يعني ما تديرش بعض الباس اللي يكون فضفاضين. اونفان دو كوب، abaisser systématiquement le coupe de protection contre la table. Utilisez enfin le poussoir، الكيد اللي كتدفع به داك البوسوار ولا الاله ولا البياسه اللي كتدفع بها. Régler correctement la position longitudinale de la lame. Évacuer les serrés انك النظافه وهذا، هذه كلها مسائل ديال السيكوريتي. Conseil de sécurité، utiliser la protection efficace cap، ديما تنزل داك الكاب بيان سور. Maintenir les pièces de bois toujours contre le guide، éviter les pièces au-delà des dents arrière de la lame de scie. هذه كلها عادي فقط إعادة. avant de mettre marche à la scie circulaire faites appeler votre formateur. bien sûr هذه نداء لي ستاجير على انهم قبل ما يبداو الخدمة يلغاو الفورماتور ديالهم. هادو كان جوج ديال لي سي اللي طرقنا لهم اليوم، سياري بون سي فورما. هادو كانوا جوج ديال الدروس اللي هما خاصين باش يبداو. سياري بون القص ديال السطولي سنتري بلا لام. سيا فورما باش نقصوا الالواح بطاقه الواح صغيره، ولكن بالضبط هي بالنسبه للالواح ذات الاحجام. شكرا على انتباهكم والى حصه مقبله بحول الله وقوته. نتمنى انه كانت هذه الحلقه مفيده بالنسبه لكم.